وهنا رجعت معكم للكوزينه. كما تشوفوا الكوزينة مرونة ومقلوبه ومشقلبه. كما نقيت هنا النعناع، هانتوما نقيتو درتو في الميكا، خشيتو في الثلاجة، وجبت الخضيره دابا اللي غندير بها طاجين. المهم غنجمع مع هذا الشيء بعدا، غنجمع هاد الروينه بعدا ونرجع معكم ان شاء الله للطواجن ديالي. ندير زويته، نسبق واحد شوية هكا في القاع ديال الطاجين، وغنستف الخضرة ديالي كلها، وعاد نزيد شوية عاود ندير خويط عاود من فوق الخضرة. باش الطاجين ديالنا ما يلصقش. البصيله ديالنا غندير هاد هكا دويورات، مرة مرة نوعو شي شوية. المهم عا من طريقه لطريقه راك تحمسي. دائما تنديروها طويلة ولا مشلضه، ما كاين باس نغيرو شوية، نخلقوا واحد شوية ديال الحماس، واخا من الحاجة اللي هي بسيطة. وغندير مطيشه دويورات باش تهز لينا شي شوية على القريعه ديالنا. حتى هي غنديرها دويورات. طلق لينا داك المية ديالها باش الطاجين ما يلصقش. وحتى السلاويه تتبغي مطيشه، القرعة السلاويه تتحماق على مطيشه، تجي فيها ديك الحموضة تجي زوينة. والقرعه السلاويه تنصحكم بها دائما قبل ما تخضروا بها ذوقوها، راه تتكون حارة. كاينه شي وحده اللي تتكون الله يسر قاطعه بالحر ديالها. انا والله العظيم الا واحد النوبة لحت الطاجين وعندي الضياف، والضياف مزروبين، لحت هكاك الطاجين بكل شيء ديالو، بالخضره ديالو، باللحم ديالو، حتى اللحم دقتها قلت زعما نعتقها نحيدها. والله العظيم الا شحال نقول لكم داك الحر ديالها الله يسلم بحال حتى حر. دائما ننصحكم بالقرعة السلاويه قبل ما تخضروا بها دائما ذوقوها، الا كانت حارة لوحوها في الاول قبل ما تخضروا بها ويطيب لكم الغدا ديالكم ولا العشاء. راه تخرج شحال من واحد خرجت ليه على الطياب، حيت سبحان الله كاينه شي قرعه اللي تتكون حارة. هاد القضية راه كاينه حتى في الخيار، هاد الحرارة راه تتكون بزاف ديال الخضر، تتكون في الخيار وتتكون في الفقوس، ولكن هادوك ماشي مشكل، تجيك عا في الشلاضه تتلوحيها وتديري وحده اخرى. ولكن المشكلة هي ملي تطيبي الطياب ديالك وتتلقاه حار، كي غديري خصك ضروري تلوحي داك الطاجين ولا داك الكوكوت وتنوضي عاود تشمري على كتيفاتك وعاود ديري اكله جديدة. انا وقعت ليا، ولكن دابا ما بقيتش تنثق بها نهائيا، تندوقها قبل ما تنخضر بها، قبل ما نقيها بعدا. باش الا ما فيها والو لوحق ما نضرب عليها تماره. هانتي اختي الكريمة كما تشوفي درت البصله هي الاولى ومطيشه باش تطلق ليا داك المية ديالها، والسلاويه راكو عارفين تتبغي مطيشه. غندير واحد شوية د المليحه. صافي وغندير الدجاج. صافي الطويجين تيجي بنين وتيجي زوين، ونهار الحد الانسان تيكون مجموع تياكل داك الطويجين هكاك مجموع، وإلا كان في وسط السيمانة وكاينين الدراري قاريين والناس اللي خدامه راه خدامه، راه تتنفع غير الكوكوت هي اللي تتنفع. باش تحيدي شوية وتنقصي شوية راكو عارفين، واللي ما كاينش نخليوه ليه. ايوا انا دايرة واحد الطويجن صغيور مخليه غير هكا، الا بغيت نخلي لشي حد تيجي مجموع تنقص بداك الطويجين مقاد وتنحيدو، تيبقى هكاك زوين تيبقى صحيح. طاطا كما شفتوا درت هاد البيورات. انا نوريكم واحد الطويجين مخليها غير بحال هكا، الا بغيت نقص لشي حد ما كاينش نقص ليه فيه، ولا ماكله ديال واحد على حساب المسوس وعلى حساب الحاجة اللي ما تتكلش تنطيب فيه، ها صغيور. سمحوا لي على صداع المقلعه قصتها وهي تهبط. ها هو هانتوما شفتوه، ها صغيور تنقص فيه ولا تنطيب فيه الواحد على حساب المسوس او على حساب البطاطا ما بغاوهاش. والمهم هاد الطويجين تينفعني انايا، ها هو تنقص فيه. تنصحك بها اختي الكريمة، شريه وبقى تنقصي فيه، تبقى الماكلة زوينة وتبقى هكاك تبقى ما تتلقاش ما تترون ما والو. الا طيبتي في الكوكو تتنقصي فيه، طيبتي في الطاجين كبير تتنقصي فيه، المهم تينفع. فاذا تينفع تنصحك به، اللي ما عندهاش تشري تنفعكم بزاف. هذه جاتني شي شوية غليظة وقيله غنضربها هكا. صافي وداك المريقه اللي شرمت فيها الدجاج غادي نزيد ليها شي شوية د الماء صافي، وبها غنروي ان شاء الله. ما كثرش البطاطا، طويجين كافي للغدا. كل وحده راه عارفه تبارك الله الدار شحال ديال الافراد فيها. طاطا هي ملي تتقصح تترجع، شحال نقول لكم، ما طاطا من الاحسن تكل وهي سخونة، ملي تتبرد ما تبقاش مزيانه، تولي قاصحة تدورك عليها تطير. صافي دابا غنزيد واحد مطيشه، راه نسيتها ما جبتهاش، غنزيد واحد مطيشه وفليفله ونرجع معكم ان شاء الله نوريكم الطريقة ديال الطاجين. صافي وهذاك الشرموله اللي شرملت فيها الدجاج زدتها شوية د الماء وشوية ديال التوابل، صافي بها غنروي. صافي دابا ما غنزيدو والو نهائيا، الطواجن ديالي غيطيب غير في هاد المريقه. صافي غنزيد في البوطه عادية، ملي غيطلع بالغاليه غادي نقص عليه ويطيب على خاطرو. الطواجن ديالنا ما خصوش يتخطف، خصو يطيب على خاطرو على المهل. وسخت ليه هاد الجناب ديالو، غتحرق هاد العطريه، اللهم نحيدها. غير باش ما تحرقش ليا هاد العطريه حيت رشيت بالجهد، وجات هكا على الجناب ديال الطاجين. ودابا غندير خويط ديال الزيت صافي، غنحطو يطيب. واحد شوية شطط ليا من الفطور، غنسبق بها بعدا صافي كافيه باش الطويجن ديالنا ملي تيشرب لينا داك المريقه كلها تبقى غير داك زويته، تيجي معلك تيجي بنين، ما نخليوش فيه الماء. هانتي اختي الكريمة، هذا هو الطويجن ديالي ستفتو، ودابا غنغطيه ونحطو يطيب. ودابا ان شاء الله حطيته يطيب، وغنجمع هاد الحالة ونجمع هاد المعينات ونغسلهم ونطرف الكوزينة، وغتبقى ليا ان شاء الله غير شليضه ديال الشعرية والرز، غنحمرها معكم ان شاء الله الشعرية ونضيف عليها الرز ونوجد معكم الغديوه ديالي. ما تمشيو فين، تنحط ان شاء الله الماكلة طايبه. انا شعلت عليها، تنخليها هكا مجهده، ملي تطلع فيه الغالية تنقص عليه باش يطيب لي الطاجين ديالي على المهل، ما بغيتش العافية تكون مجهده باش ما يتحرقش وما يطيبش بسرعة، باش يجي تبارك الله يجي مشرب وتيجي معلك. تنقص عليه ملي تطلع فيه الغالية تنقص عليه، تنخليه غير هكا العافية غير هكا مشميعه صافي. اختي الكريمة ملي يطيب لي الطاجين ديالي ان شاء الله نرجع معكم باذن الله. انا عندي طويجن ديال الفخار، ولكن هذاك اللي ما مجلش سبحان الله تطلق ديك الريحة، وديك الريحة انا ما تنحملهاش، ما بقيتش نحمل ديك الريحة ديال الطاجين. وهذا هو الغدا ديالنا وجد كما تتشوفوا نتوما للخير. هذا هو الطويجين، ها هو باقي، يا سلام باقي الله حيدته من البوطه. هذا هو الطويجين، نتوما بالصحة والراحة غداتكم. طويجن بسيط، طويجن بسيط ومحبوب عند الجميع. دابا راه ولا في العالم، مابقاش على المغرب الطاجين، دابا الطاجين ولا عالمي، كلشي تيبغي الطاجين بالسلاويه وبطيطه، تيجي ناشف. هانتوما كيما تيبان لكم ناشف. وهذا هو الفيديو ديالي شاركته معكم، نتمنى الله يعجبكم كما قلت لكم. حتى الفيديو جديد ان شاء الله باذن الله، خليتكم على خير، دائما نلقاكم بخير وعلى خير ان شاء الله باذن الله.